ثم إنه عليه الصلاة والسلام في موعظته تلك خص النساء بموعظة بليغة عظيمة جدير بكل امرأة مسلمة أن تتأملها. قال عليه الصلاة والسلام: رأيت أكثر أهلها النساء. قالوا: بما يا رسول الله؟ قال: بكفرهن. قيل: يكفرن بالله؟ قال: يكفرن العشير، إذا أحسن إليها بعلها ثم قصر مرة قالت: ما رأيت منك خيرا قط. فلتتق الله المرأة المسلمة، ولتحافظ على صلاتها، ولتحافظ على صيامها، ولتحافظ على زكاة مالها، ولتحافظ على طاعة بعلها. ففي الحديث: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها: ادخل الجنة من أي أبواب الجنة